وقع واحد. يسار يسار يمي. ثواني. متمدد. لا. كفو. حلو ولك اخر طلقه. لا تيجي. حط ثلج. لا ما يتخلى ما يتخلى، ما عندي ثلج، انطوا ثلج انطوا ثلج. لا تشكى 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 تشكى. ثواني ثواني دمي. ما تقدر. تبع اعطوا كفر. كفر ابي. دايرتي. اعطوا كفر، تعال اعطوا. هذا ال team الثاني. اعطوا red zone بس انتبه. امين روح اذا تريد. ماكو من وراهم اطلاق. ايه ضربوني من ورا. تعرف هذا منو؟ هذا اللي اترك قتله. معقول ما واحد؟ يقعد راحه. اي والله هذا. شو ما تجيبها كويك هذا تعلمه. لا يا ربي مستحيل. اشتعل اشتعل. وهذا اللي خمنه. ما ظل لي ولا طلقه. روح بسرعة. فلير. طلع بسرعة. تعال تعال اعلمكم. فلير. اي. wow. اخ حسس. اصلا هذا لازم تتعلم هذا. ليه؟ حسس حسس شوف الدروس شباب، ما بضل لي اي شيء. ما scope 6 ماكو، شوف scope 6. هاي جاي يمنا. شيل هذا كم واحد اعطاه؟ اخ لو عندك scope 8 اخ. دير بالك ابو ال VSS امين. ليكم مفتوحة فوق البيت للطوابق، شيلها. ما عندي sniper مشكلة. طابع لو بيت البلكونه. طوابق. هون هون اللي وراي اعطى. يي عطره. شوف ثلاث طوابق على 145. مرة واحدة. اشتعل. وهذا اللي اخياك. لو كانت اوم كان وقع الأوم. اي knock. الخاطرك تجيب الاوم بس. الاوم هاي الخاطر. 8 شوف. هو برا ال zone. اي هسه زين. ما يموت شفتوا؟ واحد هون كم واحد أبشر. اعطاه؟ ابشر هلا اوم. بس هذا 8. team team امير، team الله. مو بس واحد. امير هاي يمين السيارة. DP امين DP DP. دقعد. هذا منو؟ وش عليه ذاك؟ سيارة. هذا ال DP جوا. ذبحنا ذبح. جوا الثلج. عادي ما ريفه. ليش ما وين من صديقه يمين وصديقه يسار. وين صديقه يمين؟ وين صديقه يمين؟ صديقه يسار. يمين عثل عند عثل الثلج، ويسار وراك. اثنين. وهنا ماكو واحد وراك امين. عند هذا الثلج هو هذا مقابله؟ ليك قدامك إيه، هذا. إيه. قدامك هم امين. واحد يمكن يمنع ها عند الثلوج. okay تروح على ذا او شو تروح على هذا امين؟ هذا وين صار؟ ما وين أعرف. صار؟ تعال تعال. okay قدامك هيو قدامك. نيجات اطرد عندك. لا لا يعني يعني عندك مومات. ثواني أنا. امين رحت له. انا يمين تمام امين؟ انا يمين. يديك امين دير بالك صديقه. العب zone العب zone راح يبدا ال zone 10 بدك ثواني. zone عطره. امين يلا يلا جيب السيارة. يلا امير. صديقه وينه؟ نطلع من هم راح يجون. red zone امين عليه. تسوق؟ لا ودينا على ال zone عادي. okay من وين؟ من نص الرزق؟ ايش روح؟ بلكي نلقى هذا بالطريق ما يدمج zone ايش قد ما يدمج كثير. لا لا ما يدمج هلا. بنزين دوشكا. ما عندي والله عبيت ما ضل. ورا بعد ورا. بال VSS. مقلج هذاك عم ياخذ التله تله من روزك. لا تخاف okay. التلة اللي يمين؟ هذاك اللي ورانا هو ايه مكان ايش احنا تعال فيه. هلا؟ اوقف هنا اوقف هنا. غير ما يستقر. اوه عم يقول VSS مش حتفيدك. ابى اجمع جدي. اذا بعد خلينا نبوش أخذت بالسيارة. امين؟ جيب السيارة امير ايه نوقت السيارة السيارة السيارة. جيتك جيب جيتك القتلة جيتك. جيب القتلة. تعال تعال. نريد القتلة. ايه دوشكا تعرف وينه؟ هذا هو مو؟ ايه زين إيه، عقل القلب. هذا يعني اربع اشخاص قطي له. في back red zone. الله بالخير. ما عندك مو؟ روح. okay عندي بلع. رح ابي بنزين؟ لا لا خلص بس عندي H واحد. ايه يسارك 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 بالبيوت. 4 5 بالبيوت. كفر لنا السيارة هنا؟ ايه ورا ايه ورا هذاك. اوه حلو. لا تضرب ثواني. لا تهدد ولا تضرب بام ابدا. شوف الاوم. اهيل اهيل. انت شوف شوف انا ال drop. heal. ها كل من headshot خلاص. ملوت ملوت ال drop. كل من headshot. كل واحد headshot. ايه واحد ب headshot ب headshot بالراس. هو لازم ثلاثة هيك. هذا الاخ ما ب headshot براسه خلاص. كل واحد ب headshot. واحد فلشت عطره. كل واحد ب headshot براسه، ثلاثة منهم كلهم ضربة براسه يعني خوذهم كسرت. عيده تعال تعال. هاك هم راسه هذا. ورانا. يسار يسار يسار. انتوا شو رايكم بالشلة هذا على السريع؟ ورا الشجرة. يلا push له push له امير. مش امير امير. okay بدل بدل بدل. اللي على الشجرة امير ايه. اخذ بكرة هو هذا اللي هرب. اخذ يمينك اخذ يمينك يمينك يمينك. you can follow. يمين okay يمين. ثواني. ما عاد يتأذى. وين هارب؟ هذا من الصبح يهرب يا زلمه. وقع. وينه؟ وقف؟ اي وقف ورا. تعال. يا اخي هذا اليسار دمجوني. ثواني عطرو. امين يعني اي يسار؟ وين؟ اثنين. اركض اخوي عمر. وينه؟ شو عنده لو؟ سمعت ابو جاسم ولا؟ والله شمرني. ماكو ايه يعني. نرجع للمسلسل مالنا. بالله. عطرو هذوك يمكن full squad ها؟ ايه. اي بس تعرف شنو، لازم ناخذ zone امين، zone عليهم. عبد الله. امين انت تسوق؟ لان ما اعرف وين إيه. ناخذ بالضبط. مو؟ اخذ عليهم ال zone من جديد. هم راح يطلعون من ال zone اجباري. ايه عندهم اومات وحركات. Open. اخر اربعة. وين ال damage؟ امين تعال خذ cover. ايه. لازم سيارة احسن تمسك عليهم. هاك مرة واحدة. يا اخي الكار ما يشتغل بعد. لا لا هذا شنو؟ هاك. امين هذا شنو؟ شوف امين صار فيه. اي اي صار بك يمين. قلش. ثواني بدي احكي امين. لا ما اقدر اسوي شيء. عادي كله اشيلك. سوينا cover هنا يا شباب، cover شيء عالي. شوف ال open بالشارع يموت خلاص ن push. شباب باقي أربعة، هذول كلهم متأكدين انهم أربعة؟ اي. ايه هم. امين لا طبعاً. تبوش، امين لا هيك. عطرو والله لو ناخذ البيت من اليمين. لو توقع أيوة. هذا خلص. عطرو لا، ما اذا بدك انا باخذ البيت عليهم بالسيارة من اليمين، اوقع واحد او هذا هو التمام. امين عندك هذا العربانه؟ عطرو راح اخذ البيت اليسار إيه، بالسيارة، تمام. شو رايك؟ تمام. طلعت. شفت أترو يمين ورا الثلج يمين. إيه. خذوا cover. هذا. امين ثاني وين إيه وقع؟ أترو على اليمين على اليمين كلش. ايه شنو توصل؟ شباب البيت أنا اليسار خلي فيه الجدار، حدا؟ البيت الجدار. اليسار. اعلمك كفو. لا تطلق على واحد اسمه اترو. وينه؟ يمينك أترو يمينك. يمين شوف يمين عند هذا الثلج راح اليمين. إيه. finish. راح له راح له. راح يريبه. هم وقعت واحد ها؟ يعني يقول لي راح يريف. وين وقع؟ قنابل اذا عندكم. قدام. يمن تانكي. ثواني وين انا؟ هذا عيش صراحة عيش. ثلاثة عطوا. عندي دمه لو دمه لو. كم اوه حبيبي. عنده خبرة هذا. خوفتني. ايش قلت لكم يا شباب؟ قلت لكم متأكدين أربعة، قلت لي ايش؟ طلعوا ثلاثة، بقى واحد والله كانوا مكمبر. أربعة. لا انا ما عرفت اصلا مشيت. انا حسيت والله قلت واحد مكمبر. عطوا اللي بعد، اللي بعد، الفوق، الفوق. امين ليش؟ امين تعال بعد امين خلينا نمشي ندخل نص zone امين. لا لا انتم بالضبط. لا لا ايه شوف صارت. وربي جابه. جابه. يلا. أترو. يا تو جبناها. حلو. الثلج جبناها، فوق الثلج طلعته وقتلته، وهنا جبناها. حبايب اتمنى عجبكم الفيديو. قبل لا اطلع من الفيديو اتمنى نوصل 250 الف عجبني، وتشتركون بالقناة اذا ما مشتركين، ونشوفكم بمقطع الجاي. مع السلامة.